السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من القديم العرف من الأمور التي تثبت بها الأحكام أو تكشف بها الحقائق، وكان هذا محل اجتهاد الدوائر القضائية. مع نظام الإثبات الجديد أصبح العرف حجة تثبت بها الأحكام، فنص نظام الإثبات الآن على الاحتجاج بالعرف. يقول لك يجوز الإثبات بالعرف أو العادة بين الخصوم، يعني الآن بيني وبين خصم نزاع مثلا في لفظ سب وشتم، نرجع للعادة في المراد بهذا اللفظ. كذلك في التعامل التجاري مثلا في بيع العقار، قال البائع السعي على المشتري وقال المشتري السعي على البائع وحصل نزاع بين الأطراف، نرجع للعرف. العرف يقول أن السعي يدفع البائع، إذن يدفع البائع، يدفع المشتري يدفعه المشتري. لكن نص النظام على قيد مهم، أنه فيما لم يخالف نص خاص، إذا خالف العرف نصا خاصا فإذا لا يحتج بالعرف. كذلك إذا خالف العرف أحكام الشريعة الإسلامية فلا يحتج بالعرف. إذن العرف أصبح له الاحتجاج. لكن فيه مسألة مهمة، إذا اختلف العرف الخاص والعرف العام. مش معنى اختلف العرف الخاص والعرف العام؟ يعني مثلا إن في المملكة العربية السعودية عندنا عرف في ألفاظ معينة أنها يقصد بها كذا وكذا وكذا، وفي قبيلة معينة يستخدم هذا اللفظ بقصد آخر أو بعرف آخر، يعني نسميه عرف خاص. في عرف يخص الناس كلهم، وفي عرف يخص أشخاص معينين أو قبيلة معينة أو بلد معين. عند النزاع نأخذ بالعرف العام ولا العرف الخاص؟ نقدم العرف الخاص على العرف العام. مثال آخر وممكن يكون مثال أوضح، نزاع في سعي لبيع عقار، اختلفنا، البائع يقول أنا ما علي السعي والمشتري يقول أنا ما علي السعي. عندنا العرف العام أن السعي يدفعه من؟ يدفعه المشتري. لكن ممكن في بعض البلاد عندهم عرف أن السعي يدفعه البائع. لو حصل هذا العرف الخاص في هذه المنطقة أو في هذه القبيلة أو في هذا البلد أو في هذه الدولة، إذا يقدم العرف الخاص على العرف العام. طيب البعض يستفسر يقول لو اختلفنا، هذا يقول العرف كذا وهذا يقول العرف كذا، وش الحل؟ نص النظام على أنه إذا تم الاختلاف فللمحكمة أن تندب الخبير للفصل في العرف في هذا الموضوع. يعني أحيانا المحكمة تندب الخبير تقول ما هو العرف في الأجرة، هل تتجدد تلقائيا أو لا تتجدد تلقائيا إذا لم يتم النص عليها مثلا، أو إذا صار في بند محل إشكال ممكن تستفسر تقول ما هو العرف الجاري عند التجار في كذا وكذا وكذا. هذا مثال من الأمثلة، والأمثلة على العرف كثيرة جدا، فالمحكمة لها أن تحتج بالخبير للتعرف على العرف الدارج بين الأطراف. من الأمثلة الواضحة والظاهرة أحيانا يكون النزاع في أمر تجاري دقيق، فتندب المحكمة الخبير للتعرف على العرف التجاري بين التجار. طبعا أنا لما سقت الأمثلة سقت مثال على القضاء الجزائي، سقت مثال على القضاء العام أو في الجانب العقاري. كذلك الجانب التجاري هو من أكثر الجوانب التي يحتاج فيها إلى العرف، لأن العرف التجاري السائغ بين التجار أو الدارج بين التجار هو من أكثر ما يحتاج إليه للفصل في النزاع. يعني مثلا لما نتنازع نقول والله البيعة الأصل أن يتحمل أتعاب كذا وكذا وكذا البائع، والطرف الآخر يقول الأصل أن يتحمل أتعاب كذا وكذا وكذا المشتري. من يفسر هذا؟ يفسر هذا العرف. العرف هو الذي يكون الفيصل بين التجار، والكثير من الأعمال التجارية لا يفصل فيها إلا بالعرف. أتمنى لكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.